ايه تاني؟ يا ما شعوبنا حلوة يا أحلى نغم حياتنا، حلوة يا وحدة يا جمال شعوبنا، حلوة يا أحلى نغم حياتنا، يا نغم ساري بين المحيطين. طيب شوف ايه تاني؟ جنة بتضحك اللي ساير وجحيم ساير على أعديها، جحيم ساير على أعديها. جميل. وجحيم ساير على أعديها. شوفوا بيروت بعد العدوان، بيروت بعد العدوان. شوفوا بيروت بعد العدوان. شوف ايه تاني؟ قدر الشعب وقوته ساعد، وانت الهادم للعبودية، شوف الوطن يعمل ده كله. وانت الهادم للعبودية. الصوت صوتك حر وعربي، صوت حر وعربي، شرقي ولا صدى غربي، شرقي ولا غربي. كويس كويس. شرقي ولا صدى غربي، اللي ترابك كحل العين. نشوف ايه تاني الوطن؟ الاستمار على ان نهايته رحم الدنيا زمان ووقته. الاستمار على ان نهايته رحم الدنيا زمان ووقته. لا في الجزائر ولا في عمان تهدى الثورة على الطغيان. الدنيا صينها علي السد وخد من خيره. صنع وازرع وابني، ده برضه كان الوطن. كان جميل في ايه تاني؟ وطن كل حياته سيادة، وطن كل حياته سيادة. ايه ده؟ فين ده؟ فين ده؟ فجر ايه؟ ايه تاني؟ هنكمل لك حريات. احنا وطن ولا يهدد، احنا وطن بيصون ما يبدل. وطن بيصون ما يبدل. يا خبر ابيض، يبدل ايه؟ طيب هو ده بقى بالظبط اللي سمعتوه اللي احنا اتربينا عليه. اتربينا عليه بقى. اللي هيقول لك ما حصلش، اللي هيقول لك، بس هي دي القيم اللي اتربينا عليها، وصدقوني كانت بتحصل. دي عقيدتنا وثقافتنا منذ الطفولة. اتربينا على مفاهيم وثوابت خلت الوطن معشوق وغاية وهدف للتضحية. واللي يشرب من مية النيل لازم يرجع تاني. ومفيش مكان لأي حد يجوع في مصر. بلد الهلال والصليب، نبني ولا نهدم. وطن صلب بيعشق أبنائه وبيعشقوه. ده كان الوطن في وجداننا بالظبط. ده كان شكل الوطن جوانا. ما كانش الفترة اللي عشناها ما كانش الكلام دوت، سواء كان في مبالغة سواء كان في بلاغة، لكن ما كانش مجرد شعراء جوفاء. احنا عشنا سنوات في وطن بيحنو علينا وبيعلمنا وبيوفر لنا كل مظاهر الحياة السليمة. بنختلف، بنتفق، بيحصل مشاكل، كانت تحت مظلة آمنة من الحب والدفء والموضوعية. دي كانت مصر رغم كل العقبات ورغم كل الكبوات اللي شهدتها في بعض الفترات. كان فيه، انما كان المشهد العام هو كده. طيب المشهد دلوقتي شكله ايه؟ او المشهد اللي بنعيشه دلوقتي شكله ايه؟ مصر باختصار بقعة طاردة لأبنائها، ومكانا موحشا يبث الخوف في النفوس من المستقبل. تقلصت مساحة الوطن في وجداننا،
الوطن استأثر به فئة ضالة من اللصوص والفسدة واحتكروا حق الحياة على أرضه. أنا صعب جدا نعمل ترتيب لمشاهد هذا الوطن المنهار، لكن هنحاول بالتلقائية كده إن احنا نبص على بعض المشاهد. المشهد الأول أزمة كبيرة بيعاني منها الاقتصاد، أبرز ملامحها انهيار سعر الجنيه المصري بشكل غير مسبوق، تواصل الانهيار بشكل سريع ليس على مستوى اليوم إنما على مستوى الساعات من الصبح لليل، بينعكس ده على حياة الغالبية من الشعب، وصل بهم الأمر إلى فقدان القدرة على تحصيل قوت يومهم أو حماية صحتهم التي انهارت بفعل الجوع والفقر، واختفت الأدوية من الصيدليات وأغلقت المستشفيات أبوابها في وجه المرضى بفعل عدم توافر إمكانيات، انهار التعليم وأصبح أداة في أيدي السادة وضعوهم ضمن أدوات السيطرة. التعليم بقى ضمن أدوات سيطرة السادة على الشعب، السادة من وجهة نظرهم المتحكمين. حقيقي لو كان الانهيار ده بفعل كوارث طبيعية أو قدرية خارج إرادة البشر لهان الأمر علينا، هان الأمر علينا، فقد أصبح الصبر جزء من تكويننا. ماشي نصبر، بس نصبر لحساب مين؟ لكن الانهيار اللي حصل ده جيب فعل الفساد والاحتكار والظلم اللي خلى الحياة حكر على فئات تعيش في بذخ معلن مبالغ فيه، وكأنهم أمراء وأميرات من روايات وحكايات ألف ليلة وليلة. الجانب الثاني في الوطن، صفقات بمليارات الجنيهات تدار يوميا، بينما الغالبية من الفقراء مشغولين في البحث عن وسيلة مواراة أجساد ضحايا الجوع والمرض والعوز. تنشغل إدارات الحكم بالبحث عن مبرر للانهيار مسنودة على آلة إعلامية كبيرة أكثر فسادا منها، لتلقي بمسؤولية الانهيار على كتف المعارضين من خلال حكايات وروايات مستخفة عن مؤامرات تحاك ضد الوطن، ومسنودة أكثر على جيش تحولت عقيدته من حماية الشعب إلى حماية الحكم. لم ينشغل الحكام وأولي الأمر وأتباعهم من الإعلاميين بالبحث عن وسائل للتنمية يواجهون بها هذا الركود الناتج عن تبعية ونظم سياسية متعاقبة تآمرت ضد شعوبها. أغلقت المصانع وأوقفت كل مشروعات التنمية، وتم تسريع العمال وتشريدهم، وتوجهت كل جهود آلة الحكم إلى تحويل موارد البلد البشرية والطبيعية إلى سلعة عرضوها بأبخس الأثمان على العالم، كأي نخاس، زي أي نخاس يتاجر بلحوم البشر. ولا عجب فهم لا يعلمون معنى الوطن، معنى اللي احنا عشناه، ولا يخشون من انهياره. المشهد الثاني، الهجمة الشرسة على الشباب الذي ما زال يحلم بالأمل في تخليص هذا الوطن من احتلال النخاسين القتلة، فامتلأت زنازين السجون بهم وبالمعارضين للنظام بتهم مختلفة ووهمية في ظل قضاء فاسد باع شرف العدل مقابل أن يصبح جزء من الاستغلال وخادما للنخاسين تجار لحوم البشر. المشهد الثالث، حالة الفوضى المتعمد خلقها في الشوارع التي أصبحت مصدرا للقلق والخطورة وعدم الأمان، والواقعة المتعمدة بين أبناء الشعب المنهار بفعل الجوع والاحتياج من أجل إحكام السيطرة عليه، وتحويل جهودهم وأذهانهم واهتمامهم إلى البحث عن قوت اليوم، وحتى يغضوا النظر وينشغلوا عن مظاهر الثراء والحياة الأسطورية التي يعيشها الناهبين والفاسدة وأصحاب المصالح. المشاهد كثر وتعجز الكلمات عن وصفها، ولو قدر لي
تحويل مظاهر الفساد المحيطة بنا في مصر إلى كلمات، لنفذت الكلمات قبل أن تنفذ مظاهر الفساد. ممكن البعض يرى في كلماتي هذه سوداوية ودعوة لليأس. أيوة، هي سوداوية لكنها مش دعوة لليأس. فما زال الأمل ليس فقط في الشباب، وإنما في كل مصر حاز الحق والعدل والشعب. ما زال الأمل في هؤلاء الذين يرون في الوطن بقعة دافئة يعيش تحت مظلتها الجميع في كرامة وأمن ومساواة، وليس هؤلاء الذين حولوه إلى سوق للنخاسة يتاجرون على أرضه بلحوم البشر ويمصون الدماء. الأمل في ثورة حقيقية، والثورة لن تكون إلا بكشف الواقع الأسود والتعامل معه دون أي اعتبارات أو توازنات أو موائمات. وطني حبيبي، وطني الأكبر.